مرحبا بكل من التحق بنا في استديوهات برنامج الماتينال. donc اللي يحب البيتزا والبيتزا كلها بنا وحاضره بغرام، l'application ياسير اكسبريس كيما العادة تحط على ذمه les clients نتاعها اعز les restaurants. واليوم كان انت موجود في ال banlieue nord تنجم تكماندي ليك ولاصحابك ولعائلتك ابن بيتزا morceau ولا حتى بلاتو من عند بيتزا جرام في المرسى. donc télécharger l'application ياسير اكسبريس وتمتع انت والعزيز عليك بابن بيتزا من عند بيتزا جرام، وهكاك توصلك لوين انت موجود. نمشيو بحذا شيف فتحيه. ميرسي فاطمة. أنا طاولتي حاضرة اليوم، عملت لكم شوربة بالخضرة. الشوربة متاعي بالطبيعة فيها طماطم فرشكة سيكام، حطيت ال concassé، حطيت لها طماطم معجونة وهريسة سيكام، معها هي الخضر اللي تحبوا. خضرة توا راهي ما شاء الله تونس زاخرة بالخضرة، لو قصوا الخضرة اللي تحبوها حطوها في وسطها وهي تجي بنينة ياسر. المهم ما تطيبوهاش ياسر، ما تخليوهاش حتى تتهرى. طيبت لها شوية لوبيا باش تعطي اكل خثوريه نتاع les féculents اللي وقت اللي نطيبوا بهم الحمص ولا اللوبيا ولا الحاجات هذوك يعطيو النشا نتاعهم وتولي الصوص كما تشوفوا فيها ما تقعدش جارية ولونها مش مزيان. مع رميت فيها ال farfalle numéro 1، هذه المقرونة نسميوها قرابة numéro 1، هي اللي رميتها في الشوربة متاعي وحطيت على وجهها شوية gruyère مريح. معاها هي عملت لكم الغراتان هذا بالبروكولي. البروكولي موجود توا في تونس وسمو مناسبة ومنافعه خارقة للعادة. alors عملته blanchi، رميته في الماء اللي يغلي بشوية ملح وبعد خرجته بعد 3 دقائق رميته في ماء بارد، هو برد وانا عملته gratiné، حطيته فرشته في ال plat تاعي وحطيت عليه تن الموجة اللي بالماء وحطيت له خليط بين كريمة liquide ومعها شوية ملح وجبن 3 fromages مريح، وغطيت له وجهه الكل بالموتزاريلا ال bloc هذاك اللي متاع البيتزا. دخل الكوشة يولي gratiné، حاجة بنينة وممتازة. أنا المنتوجات هذوما كلهم مرياح، وحنا نعرفوا اللي مرياح 100% حليب. مع هو وريتكم اليوم كيفاش تعملوا ال cake au chocolat بلاش زبدة، بالعظم وبلاش حليب زادة، فيه زيت، فيه عظم، فيه فرينة، فيه شوكولاتة، فيه كاكاو. خلطته الكل مع بعضه، حطيت فيه شوية بوفريوة، حطيته طاب في كوشة سخنتها 160. وقت نحطوا فيه السكينة نلقاوه شاح، نخرجوه وتاكلوا بالشفاء. نقول لكم إلى اللقاء في دبارة جديدة ونهار جديد على نفس القناة. بسلامة. مشكورة شيف فتحي، يعطيك الصحة. خلينا نبيدي نشكر centre d'esthétique باك ستيج، تلقاو في العوينة، page فيسبوك، انستغرام باك ستيج. ديما نعاود نذكركم اليوم يخدموا 7/7 من 10 نتاع الصباح حتى 7 نتاع العشية. donc يلزمكم تلقاو تليفوناتهم تطلبوهم اللي هو 29 30 20 10، تطلبوهم وتاخذوا le rendez-vous نتاعكم قبل ما تمشيو. كيما زاد نشكر سي ان ديم، البوتيك اللي تلبس فيها تلقاو في طريق سكرة، page فيسبوك، انستغرام سي ان ديم سكرة. ميرسي زاد اندلس فاشن اللي تلبس فيها زاد، تلقاوها البوتيك نتاعهم في قلب بنزرت زاد. تنجموا تكونتاكتيو مع ال page فيسبوك نتاعهم والانستغرام اندلس فاشن وتختاروا les articles اللي يعجبوكم، يعملوا لكم livraison. كيما زاد تنجموا تكمانديو، نقولوا احنا تشوفوا اللبسه اللي تعجبكم يخيطوها لكم في وقت معناتها فيسع فيسع وكيف كيف في اسوام معقولة جدا. زاد نشكر انزو شوز، نلقاو في المنزه سابع واحدة centre كرام، page فيسبوك انزو شوز، انستغرام انزو شوز officiel. كل جمعتين عندهم collection جديدة ويعملوا des promos على ال collection اللي قبل. المراة اللي ساقه 43 تنجم تلقى الصباط اللي من عند انزو شوز. وديما نذكركم اللي انزو شوز ولا عنده انزو اكسسوار، تلقاو مش بعيد على انزو شوز، donc امشيو شوفوا شنو عندهم les accessoires. Merci فريق الاعداد زميلتنا هلا بن جمعه، ميرسي الفريق التقني، ميرسي جمهورنا العزيز داخل وخارج التراب التونسي. ملتقانا ان شاء الله غدوه، بسلامه. هاي l'intournable ورايا. الله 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 الله. أخي أنا في تونس عندنا هذا الكل وما في باليش. مرتاحة هذه قاعد 5 عائلات. حنينة ومذهبة ذوق 24 هذه. عمي محلاها، أما هذه اللي اخترناها. محلاها والله يا سيدي، مرتاحة الحق مرتاحة، كأني محشية بريش النعام. أما يا بنيتي ماك تعرف غالي عليا وأنا ما نجمش بصراحة. عمي كيف يا تحفونة يا تحفونة. مرحبا بك مسيو، تفضل. قداش الصالة هذه؟ 1,299,000. مانيش نحكي على الطاولة، نحكي على الصالة. أي 1,299,000 هكا هو. شوف عايش بنتي، أنا ما نحبش فدليك، راهو أعطيني السوم. حاشا بابا، هذا هو سومها 1,299,000 هكا هو. كهو؟ أعطيني توا فاتورتي، توا نخلص هذا، توا. وبيت النوم. بابا هذه بيت النوم اللي اخترناها. ملا خدمة، ملا ذوق، وملا finition. هذا من ذوق 24، هذا ذوق 58. ملا راحة، ملا confort. اسمع يا ولدي، ظهرني بال confort هذايا مش نبدل امك. جبن مرياح علاش ليه؟ يا اللي بيك فرحتنا تحلى بيك قعدتنا والعشرة جمعتنا قوتنا في لمتنا. وردة سرنا المحبة. تن البدر صحة ونكهة وبنة، عرفتي توا سر تن البدر وهل يخفى القمر. انت الحرة بين نساهم، انت الفن وانت للاهم، تصنيفك تفوت قداهم وتشفيهم من نار القايدة. طيب نقلي ولا نشوي، معون كله ما يلصقش، فوق الغاز ولا في الكوشة، كي تغسل ما يتجرحش. هذا المعون وهذه أحسن جودة، خلي الناس تشوف ومعانا تعرف الفايدة، أحسن ما في السوق ليك والباقي العيلة، بيديك انتي تحمل وتمنى المايدة. OMS, cuisiner autrement. بشرى سارة لمعتمرين في تونس وخارجها. ليبرتا تبدع في تكوين برامجها وتتحدى الصعوبات وتجمد الأسعار من جديد. للمزيد من المعلومات libertavoyage.com أو الاتصال على 71 90 56 56. ليبرتا للأسفار والسياحة، حجاجنا معتمرين في مم عينينا. البروموات مع OMS ما توفاش. OMS collection 4 pièces ب 249 دينار كهو، وتنجم تخلص على 6 شهور. OMS cuisiner autrement. ما كذبش اللي قال في الانترمابل الاسوام والموديلات تكذب العين ومرات، وما تنساوش التسليم في وقته وفي نهاره زاده.